السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة FTH Educ. اليوم غنتعرفوا على لي سيلاب، يعني غادي نتعرفوا على لي فويل كاملين وكيفاش النطق ديالهم. كنا تعرفنا على من قبل على لي فويل سامبل اللي هما A E O E U Y. A E O I U Y. دابا غنتعرفوا على هادو كاملين والنطق ديالهم. عندنا اي مع اي اي اون اون او يو او ان ام. امتى كنستعملو ام؟ قلنا القاعده ديالها ام كنستعملو الا كانت بي او بي او ام قدامها. الا كانت بي او بي او ام قدامها، يعني هادي كتحول هادي في حالة كانت بي او بي او ام قدام هاد الفويل. عندنا هنايا اي و اي، هادي اي وهادي اي. امتى كنستعملو هادي او هادي؟ هادي كنستعملو الا كانت الكلمة فيها لو او لا ان، وهادي كنستعملو الا كانت الكلمة فيها لا او لا اون. يعني الا كانت الكلمة ماسكولين كنستعملو اي، الا كانت الكلمة فيمينين يعني لو مو فيمينين كنستعملو هادي اي دو زيل او. ديما هاد دو زيل او كنستعملوها في الفيمينين وهاد ال ان سول ال كنستعملوها في الماسكولين. لو ان هادو كيعنيو ماسكولين، لا ولا اون كيعنيو فيمينين. نتمنى انكم تقيدوا هاد القواعد هادو باش تعقلوا عليهم. دوزو لهنايا، عندنا اي او اي اي اون او ان او او ا يو او. عندنا كذلك هنا نفس القاعده اي و اي اي و اي. امتى كنستعملوهم؟ نفس القاعده هادي ان سول ال الا كانت ماسكولين و دو زيل او الا كانت فيمينين. عندنا او اكسون ايغو غراف و سيركونفلكس. لي زاكسون ايغو غراف سيركونفلكس كلهم كيتقراو اي اي. عندنا هنايا اوي اوي اوي، نفس القاعده اوي و اوي. دو زيل او في الفيمينين، ان سول ال في الماسكولين. هنا عندنا هنايا بالنسبه ل ال او اي دو زيل او كتقرا اي اي. هيا اي كيبقى مجرد حرف كنزيدوه. ملي كنزيدو هاد اي ال او ولا اي دو زيل او كتقرا اي اي. زدناها ا كتولي ا، بحال درنا ا بلس اي تولي اي اي. زدناها او كتقرا بحال فيها اكسون اي اي. زدناها او او اللي هي او كما قريناها هنا او كتولي او بلس اي هي اوي اوي. نتمنى ان كلشي هادشي تقيدوه باش تبقاو عاقلين عليه. في حاله ما كنتوش عارفين تقراوهم ممكن تكتبوا حداهم بالعربيه، ومع الوقت ممكن تحيدوا ديك العربيه توليو تقراوهم كما هما. هذه غير في المرحله الاولى. بالنسبه ل او كاينه هنا او اي هي و، كما قلت لكم تكتبوا حداها بالعربيه باش تعرفوا تقراوها. و و اون اون. هنا اون كما قلنا ام كنستعملوها الا كانت ام او لا بي او لا بي قدام هاد الكلمه هادي. يعني في حاله كانت شي كلمه هكايا محطوطه وخيروكم بين اون ولا ام، يعني اون او لا اون،
يعني كلهم كيتقراو اون، غير هي مسألة ان او لا ام. يعني امتى غنحطوها؟ غنشوفوا الكلمة اللي قدامها واش بي او لا بي او لا ام، غنحطو هادي. ما كانش هاد ثلاثة الحروف غنحطو هادي. عندنا هنايا او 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 او. هنا وان وان، هادي وا، هادي وان، وهادي وي بحال قلنا او اي وي. وهادي او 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 اي هي او او. هنا ايان ايان بحال بيان، كنكتبو اي او ان يان بيان. هادي قلنا اي وهادي اي. هادي ايو ايو ايون ان و ان. في حالة ام كنكتبوها ديما نفس القاعدة، بي اولا بي اولا ام، بي بي ام. ديما تعقلوا على هاد القاعدة. ام كتكون ديما وراء هاد الحروف ثلاثة، واحد من هاد الحروف بثلاثة، بي اولا بي اولا ام. هنا ايا ايا. هنا عندنا تاني ايان ايان. ايو ايو ايي ايي. هنا وي وي. وبالنسبه للإيغريك كنستعملوها بحال فككناها كتولي دو زي دو اي دو اي. بحال هاد اي كتقرا اي بحال هكا، اي بحال كتبنا اي وحدها واحد اي وحده اخرى. هادي وا وي وي. هادي ان إيغريك ان هي ان ان. هادي غي غي، نحاولوا نقراوها في كوم سيلاب. غي بي. هادي كوا كوا فوا. ديما نتخيلوا ان هاد إيغريك هي واحد اي كنستعملوها كوم فويل، و اي الاخرى زايده. هنا فوا توي توي سوي نوي سوي نوي. بحال هاد كريون كريون. هنا عندنا كري اللي هي ا اي كري، وزائد اي يعني فككنا إيغريك ولات اي و اي، حبسنا كري ايون كري ايون. كنديرو لا ليزون كريون كريون. هنا بيزاج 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 بيزاج. كتقرا بيزاج. هنا اسيي اسيي. كاينه اسي اللي هي ا اي، و اي اللي هي اي او ار اي. ا اي بليس اي او ار. essayer ennuyer ennuyer ennuie oui و ier plus ier. y اللي قلنا كتساوي a plus i plus i اللي هي oui plus ier. هنا bruyant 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 bruyant. nettoyer nettoyer. voyelle voyelle هيا voyelle voyelle voyelle. noyau noyau noyau. دابا نتمنى انكم فهمتوا هاد إيغريك كيفاش كتقرا كوم فويل. يعني ملي كنستعملوها كوم فويل كنفككوها كتولي بحال اي بلس اي، وكنقراوها كوم هاد لي فويل الاولين اللي قرينا اللي فيهم اي، بحال ا اي و او اي و او اي.
يعني اي حاجه فيهم اي نقراوها مع بحال هاد بي ايغريك غادي نشوفو ا اي، غنشوفو ا اي كي كتقرا اي، كتقرا اي يعني غنقولو بي بي. عاد نكملو الكلمه ايزاج ايزاج، ملي غنديرو لا ليزون غتقرا بيزاج بيزاج. وهكذا. نتمنى انكم فهمتوا هذا الدرس ديال لي فوايال كيفاش كيتقراو وتكونوا كتبتوهم كذلك. دابا غادي ننتقلوا لهنايا عندنا سي امتى كتقرا ك. سي امتى كتقرا ك. كنت قلت لكم في الفيديو اللي قبل انها كتقرا ملي كتكون حداها ا او لا او او لا او. ا او لا او او لا او. ندوزو القاعده الاخرى. سي كتقرا بحال ك الا كانت على فان ديال شي مو، لا فان ديال ان مو. يعني بحال اكزامبل ساك، يعني محداهاش شي حاجه اخرى، محداهاش شي فويال ولا شي كونسون. ساك، باك، شوك، افيك، يعني كتنتهي الكلمه بالسي، بالسي فقط. عندنا هنا سي بلس ان كونسون. الا كانت سي حداها كونسون بحال كلي كلي، كلو، فراكتور فراكتور، يعني حداها تي هادي حداها ال، هادي حداها ال، يعني كونسون ماشي فويال. هنا كرافات كرافات حداها ار يعني كونسون. اكسون، هاد السي كتقرا ك. اكسون حيت حداها سي، حداها كونسون ماشي فويال. ندوزو ل عندنا هنا او كتقرا كوم او اكسون ولكن ما فيهاش لاكسون. امتى كتقرا هاد او كوم او اكسون؟ كتقرا اي، يعني او كتقرا اي وهي ما فيهاش الاكسون. كتقرا في هاد الحالات هادو كنت قلتهم لكم من قبل. الا كانت او ار ولا او اس ولا او تي او لا او زد هادو كيتقراو اي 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 اي. وبالنسبه لهاد الحاله الثانيه كتقرا او الا كانوا جوج ديال لي كونسون ايدونتيك قدامها. او بليس دو كونسون ايدونتيك، يعني جوج ديال لي كونسون بحال بحال. بحالاش؟ بحال هادي ات ات اس ار اكسيتيرا. هنا عندنا ات اس ار. لي زيكزامبل هما effort، هادي ما فيهاش لاكسون ولكن كتقرا بحال فيها اكسون. effort علاش؟ حيت كاينين دو اف هنا. message message دو اس. terrain terrain. belle poubelle elle. cachette poussette. antenne antenne. علاش كنقراو ان؟ لان كاينه دو زن. غير غير. فير فورشيت فورشيت. هنا كاينه واحد لوكا او كتقرا كوم ا، يعني في هاد لوكا هذا فام فام. عندنا تاني او الا كانت قدامها اكس. او الا كانت قدامها اكس، اكس كتقرا بحال فيها لاكسون كتقرا اي. او حداها اكس كتقرا اي. بحالاش؟ اكزامبل اكزامبل. exercice examen examen. annexe annexe. complexe complexe بحال فيها او اكسون ما كنقراوهاش كومبلو لو. complexe. flexible réflexe réflexe. excellent excellent. عندنا هنا او حداها اكس كتقرا اي و او حداها دو زل كتقرا اي.
excellent. عندنا واحد لو كا اخرى اللي هي e plus consonne à la fin ديال le syllabe, à la fin ديال un syllabe. يعني يا اما الكلمه كلها لا فان ديالها كاين ان سيلاب او لا نقدروا نقطعوا الكلمه كوم دي سيلاب وكيكون على فان دو شاك سيلاب كيكون ان كونسون بحال هنا عندنا الكلمه كلها شيف لا مير هي ما فيهاش او اكسون ولكن كتقرا بحال فيها او اكسون لا مير شير هنا ملي كنقسموها كتكون ميرسي اسبري سبتمبر ملي كنقسموها سب كتكون لا فان بي كونسون ليكتور سيكتور اسباس espace espoir inspecteur spectacle اولا نقدروا نقولوا هانتوما الا استنتجتوا غنقدروا نقولوا ان الكونسون يعني الحرف اللي تابع او كيكون ساكن ما معنى ساكن؟ الحرف ما عندوش فويل كيكون ساكن. الحرف اللي ما كيكونش عنده فويل كيكون ساكن. ملي كيكون عنده لي فويل فانه كيكون متحرك الحرف كيكون متحرك. الا كان حداه او كيولي غ مثلا اغ حداه او كتولي غ حداه ا كتولي غا حداه اي كتولي غي. اما الا كانت ما حداهاش اون فويل فكتكون ساكنه. يعني بهذا المعنى نقدروا نقولوا ان الحرف اللي كيكون من بعد او الا كان ساكن فان او كتقرا كوم او اكسون كتقرا اي بحال هاد ميرسي اغ ساكنه اسبري اس ساكنه سبتمبر ب ليكتور سي كتكون ساكنه كتقرا ك. علاش كتقرا هذه ك كما قلنا من قبل؟ سي كتقرا ك لان حداها كونسون ماشي فويل. حداها كونسون كتور ليكتور اسبوار هاد اس ساكنه انسبكتور سي ساكنه سبيكتاكل سي ساكنه. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا الدرس ديال او اكسون. امتى كتقرا او ما فيهاش اكسون كوم او اكسون. دابا غنمروا الاس امتى كتقرا زد امتى كتقرا بحال زد. اس الا كانت entre deux voyelles هذه سهله كوم فيزاج ما كتقراش فيساج لان اس قدامها ا وراها اي فيزاج. شوز بينات او و او maison حدا اي و او maison rose vase présent oiseau دابا عندنا التي امتى كتقرا اس كتقرا في هاد لي كا كاملين. هاد لي كا ملي كتكون تي حداها اي وحداها ان اوتر فويل بحال سيا هادي كتقرا سيا ciel sien sier sien cieux. les exemples هما direction هيا عاوتاني كاينه واحد او هنايا كتقرا بحال اكسون. علاش؟ حيت كاينه سي ساكنه direction addition هادي حنا دابا في التي حدا اي وحدا ان اوتر فويل addition هنا addition هنا l'inondation dictionnaire
dictionnaire. Initial, initial. Patience, patience. Acrobatie, acrobatie. Essentiel, essentiel. انتم لاحظوا ديما كتكون اي وحدها ان نوتر فويل. وكنشكركم على المتابعة ونتمنى انكم استفدتوا من هذا الدرس مزيان، ونتلاقاو ان شاء الله في درس مقبل. الى اللقاء، وما تنساوش تدعمونا باش نستمر. الى اللقاء.